العصرونية اليوم بمنطقة حي الخضراء. ليش قلت بمنطقة؟ خو اقول حي الخضراء. العصرونية اليوم بحي الخضراء. جيت بوقتك. double burger وبعدها حارة. احلى شيء العصرونية، مو شباب؟ السلام عليكم. يلا بسم الله. شوف الورد ما شاء الله. شباب الاجواء تخبل مال البايسكل، ضروري تشترون بايسكلات وتفرفرون. هاي ساعة هواوي، شفت شلون تفيد؟ جان اتصال هسه انا داسة عصرونية وجاوبته. احنا اهل البايسكلات كلش نرتاح من تكون الاجواء شوية باردة وهواء طيب، حتى طول الجولة تكون طاقتنا حلوة ومرتاحين. اسمع صوت الحمامة. طبعا البرجر ما شاء الله كلش طيبة، طعم اللحم يخبل، صمونه fresh وكل شيء بيها طيب. مكسورة ما نشمر بيها.